السلام عليكم. حبينا نديرو ان بتي مانويل تاع لي باز تاع لوتيليزاسيون تاع تيم فيور بيسكو شرينا ليسونس اوريجينال. دونك اوتوماتيكمون لازم نكسبلواتيوها او ماكسيموم. دونك نبداو دوكا بور المومون نبداو في لي فونكسيوناليتي لي دو باز ونعرفوا ابوبخي لا ليسونس تاعنا واش تسمح لنا نديرو. ديجا عندنا دو موديول باش نهضروا عليها بغيافمون. عندنا دو موديول برينسيپو اللي راح نستعملوهم. هي الاولى لي كويك سيبور لا مينتونونس ا ديستانس، والثانيه هي le quick join اللي نديرو به لي ريونيون، بلانيفيو به ريونيون ولا ناجوتيو بها نانفيتيو غاشي نقدروا نهضروا par فيزيو كونفيرونس. ليسونسيال هي لي بروميي با اللي راح ديروهم نتوما لي سي ار ام. دوكا عندكم كل شاك سي ار ام عندها ان كونت. لو كونت تاعكم سي بلادريس بروفيسيونيل. دونك لاكسي لادريس بروفيسيونيل بور لي انفورماتيسيان est obligatoire باسكو راح يدخل بها وراح يسحق لاكسي ليميل ديالو. دونك لازم له ان اكسي بيرمانون لادريس ميل @cnma.dz. حنا دوكا تيتر ديكزومبل اللي راح نستعملوه اليوم استعملنا السي ار ام تاع وهران. السي ار ام تاع وهران ديجا خيرناها بون حنا با سبيسيالمون سي ار ام وهران باسكو نحبوها نحبوكم كاع، مي شغل جاتنا ليدي نخيرو سي ار ام وهران في ليكزومبل باسكو هي اللي راح تكون بروشينمون لا دوبليكاسيون تاع داتا سنتر تاع السونترال. دونك هي اللي راح نديرو فيها ان دوزيام داتا سنتر دو سيكور اللي راح يكون يصلح اون كا وين كش ما يصرى الداتا سنتر تاعنا بعد شوي. بون بور لو مومون عندنا ان ايميل و باسورد. هاديه سي المانجمنت كونسول يعيطولو مانجمنت كونسول تاع تيم فيور. لو ليان عطيناه لكم في لو بتي مانويل هذاك اكري اللي حنا بعثوه لكم بار ميل. نورمالمون بعثناه لكم ديجا. عندكم لو ليان هنايا راهو هاوليك login.teamviewer.com. بون سلاش لوغون ما ديروهش نورمال مي هذا هو اللين هذا هو اللي من فوق يخرج لكم مانجمنت كونسول. علاش حنا ندخلوا في مانجمنت كونسول؟ في المانجمنت كونسول اللي عندنا كاع لي زابليكاسيون اللي نقدروا نتيليشارجيوهم اللي يمدوهم لنا تيم فيور على حساب لا ليسونس ديالنا. دونك كوم حنا شرينا لي دو موديول تاع كويك سيبور و كويك جوين اوتوماتيكمون نلقاوهم داخل لا بلاتفورم تاعنا، لا بلاتفورم تاع تيم فيور. حنا باش ندخلو دوكا نشوفو كاع لي زيتاب. دوكا نبداو سيرما اورون @cnma.dz قلنا. لو مود باس تاعو ديجا كتبناه لكم في لو بتي مانويل. سي لو ميم مود باس بارتو، كاع عندكم لو ميم مود باس. دونك كي ندخلو لا بروميير فوا لو كونت اون اي اوبليجي دو لو شونجي. دونك نديروه نتوما لو اي تي ديالكم يدير الاي تي تاع شاك سي ار ام يبدل لو مود باس على حساب كيما يحب. هنا accepter les cookies normal. ouvrir une session. يجيكم بالك ان كابتشا ولا عبسه في السيركيلاسيون جوست سيليكسيونيو هادوما سي ريان لي في السيركيلاسيون هم ثلاثه فاليدي. هنا عندنا ميساج ديرور افin ماشي ميساج ديرور باردون ميساج لي نوتيفي لنا بليك عندنا لازم ناجوتيو لاباغي هادي اللي راني نستعمل فيها سي لورديناتور هذا ناجوتيوه كوم تراستد ديفايس كوم اباغي دو كونفيونس هنايا. دونك باش ناجوتيوه يقول لك راح يبعث لك ان ميل. vous devez d'abord confirmer ce navigateur est un appareil de confiance ou vous envoyez un mail de confirmation contenant un lien d'autorisation. دوك يلحقنا في لو كونت تاعنا ان ايميل. دوكا في الايميل نتوما تحلوا الايميل تاعكم اللي هو cnma.dz cnma.dz 2 points par exemple 2096 ولا سلاش ويب ميل. تحلوا الايميل تاعكم. دونك في الايميل لو طون سا va prendre du temps. دوكا انا نمشي يلحقني الميل ما راحش يلحق تو سويت مي par exemple انا راح ندخل في الميل تاعي في الميل راح يلحقكم ان ميل وين تقدروا سوا توتوريزيو لا ماشين اللي راكم تيليزيوها. يقول لك وي سيت اباغاي زعما نسيليكسيونيو لاباراي ولا نسيليكسيونيو لادريس اي بي.
وهكذا رانا دخلنا في الايميل. بون رايحين تتسائلوا علاش راني داخل بteamviewer.ca@cnm.dz باسكو هذا بور لو مومون في هذا الانستون هذه اللي راني نخدم ندير لكم توتوريال هذا صغير، خديت درت اون ريديريكسيون صغيره تاع الايميل crma@cnm.dz، درت له اون ريديريكسيون تيم فيور باش يلحقني لو ميل اللي نقدر نوتوريزي فيه تيم فيور باش يتكونيكتا في هاد الماشين. دونك دوكا هكذا طول شويه باش يلحق، نعاود ناكتواليزي ندير F5 ناكتواليزي لاباج يلحقني الميل. هايلك فيريفيكاسيون بور سيت اباري نيسيسير، او يلحقني هنايا هاوليك crma@cnm.dz باسكو انا داير لا ريديريكسيون تاعي. دونك هنايا نهبطو هاوليك اجوتي ا فوز اباري دو كونفيونس، تزيدو تاجوتيوه، كليكيو على لو لين سيتو. هذا مكان تدخل في الميل وتكليك على لو لين، عندك يعطيك دو شوا، سوا توتوريزي هاد لا ماشين سوا توتوريزي لادريس اي بي ديالك، تدير له هاد لا ماشين باش تولي هاد لاباراي دو كونفيونس. كنتسناو يتافيش علينا الاخر. بون هاوليك لافيشاج. Voulez-vous faire confiance à cet appareil ou à l'adresse IP en permanence? كما حنايا au niveau central عندنا une adresse IP fixe، adresse IP publique، انا نحكي ماشي l'adresse IP تاع اللوكال تاع الريزو، انا une adresse IP fixe. دونك نقدر نديرها وي cette adresse IP يولي هاد لو كونت كي يشوف l'adresse IP publique سي لا ميم يوتوريزي يدخل ديريكت بلا ما يلحقك هاد لو ميساج هذا ويبعث لك ميل بور كونفيرمي اجوتي appareil de confiance. نتوما ديروا وي cet appareil parce que généralement les utiliser les connexions ADSL عندهم des adresses IP اللي يتبدلوا كيما هذيك ال ADSL اللي عندكم اللي عندهم كاع لي سي ار ام لا ماجوريتي عندهم لادريس لا كونيكسيون تاع اجيري تيليكوم. هذيك لو كان طفي المودم تعاود تشعل ولا كاين اون بيريود تجوز هكذا يعاود يبدل لك ادريس بوبليك ديالك ما يخليها لكش فيكس. دونك ديروا وي سيت اباري فير كونفيونس appareil ajouté avec succès, c'est bon. كملنا هنايا. دونك نقدر ندخل دوكا في التيم فيور تاعي بلو ميم مود باس. لو مود باس قلت لك كومونيكينا لكم باردون، بعثنا لكم المود باس في البتي مانوال باغ ميل. دونك au moment où ندخل le mot de passe je vais le changer. ندخل يدخل لي الانترفاس تاع مانجمنت كونسول. هاي لك تيم فيور مانجمنت كونسول. بون مود باس ما نسحقش نوتيليزي نونجستريه. انا سي ار ام اورون لا فيرسيون كوربوريت ميتين كرو. هنا عندنا لا جيستيون دوتيليزاتور ما عندكمش، دونك ما تقدروش تكريو نتوما دي زوتيليزاتور، نتوما يوتيليزاتور فينال عندكم لا ليسونس تقدروا تستعملوها وتقدروا تنفيتيو غاشي بوغ اون ريونيون، تكريو اون ريونيون تنفيتيو غاشي فيها وتقدروا تاكسيديو بالكونت تاعكم تاكسيديو ا ديستانس دي ماشين واحد اخرين اون لين. حنا ندخلو كونفيغوري اي ديبلوي. هم لك لي دو موديول اللي عندنا لو موديول كويك جوين هدايا وعندنا لو موديول كويك سيبور هدايا. هادوما سي دي ليان بيرمانون تقدر ا تو مومون تيليشارجي بهاد ليان. دونك حنايا باش نتيليشارجيو نتوما او نيفو سونترال في سي ار ام تسحقوا لي فول كليون فيه لي دو فونكسيوناليتي اللي شريناهم سوا لي كويك جوين سوا لي كويك سيبور، ومنو اللي نقدروا نكريو دي ريونيون ومنو اللي نقدروا ناكسيديو ا ديستانس لي كليون تاعنا. لي كليون تاعنا مش معناتها سي دي بي ال، هما لي بي ال اللي تقدروا تاكسيديو لهم كيما حنا نقدروا ناكسيديو لكم ليكم كي نعطوا لكم لو كويك سيبور تاعنا. عندنا 3 كويك سيبور تقدروا à tout moment demander à la direction informatique une intervention quelconque اللي نتوما تاخذوا برك لو كويك سيبور تاعنا اللي هو عندنا حنا في الكونت ديالنا، حطوه عندكم في البي سي تلونسيوه تخرج في كيما راح نوري لكم في هذا ليكزامبل سوا. دونك عندنا لو فول كليون هام لك هنايا on peut le télécharger. كليكي على لو لين بيرمانون télécharger le full client تلونسا عليه هنايا تلونسا téléchargement. دونك حنا هادوما لي دو فيشي هادوما كويك جوين و كويك سيبور اللي راح نتوما تمدوهم لي بي ال باش هما يقدروا بالكويك جوين يدخلوا لا ريونيون وبالكويك سيبور باش تقدروا نتوما تدخلوا ا ديستانس ليهم لي بي سي تاعهم اون لين.
تقدروا تاخذوا الكونترول وتقدروا ثاني ترانسفيريو دي فيشي، تقدروا تريكوبيريو دي فيشي. بعدنا نشوفوا كيفاش نديروا كيفاش نديروا على ريكوبيراسيون دو فيشي من تيم فيور. لا بروميير ايتاب اللي هضرنا عليها لازم ندخلوا لهنايا ايديتي لو بروفيل، تقدروا تاجوتيو اون فوتو، وتقدروا سورتو حنا واش نحوسوا قايتك باش نعاودوا نبدلوا لو مود باس تاعنا. دونك لا بروميير ايتاب كي تدخلوا بالمود باس اللي عطيناه لكم تدخلوا موديفي لو مود باس اكطويل راكم تعرفوه، لو نوفو مود باس طابيوه دو فوا موديفي. هذه لا بروميير ايتاب. دونك واش عندنا هنايا؟ عندنا بون لا ليسونس، هنايا فيشي لك لا ليسونس ديالك يفيشي لك الاخر. هنايا في لي موديول هادوما كويك جوين تقدروا ميم تموديفيوهم. كي ندير ايديتي هنايا نقدر نموديفي هنايا، نموديفي التيتر. حنا التيتر حنا درناه سي ار ام اورون بي ال. نقدروا نموديفيو اللوغو، نقدروا نديروا ان لوغو واحد اخر، نخيروا اون فوتو اون ايماج كيلكونك في الاخر نبدلوها نزيدو نشوفو باغ لا سويت. ما عنديش دي زيماج هنا تو سويت. نموديفيو التكست هذايا. هذا الماسك هذا اللي خارج هنا كاع يديك سي الماسك تاع لو كويك جوين، دونك تاع لي ريونيون. دونك هذا اللي يخرج له في البي ال كي لونسي لابليكاسيون اللي حتعطيها له، يخرج له هكذا اوتوماتيكمون. كاين الاي دي د لا ريونيون انت تعطيه له، يطابيه لتما، يطابي لو نون ديالو، لو نون دو بي ال، ويدير ريجويندر. سي تو سامبل. يدير ريجويندر يدخل لا ريونيون تاعك كي تكون انت ديماريتها او بريالابل. هادو كاع لي تيست هادو راح نديروها باغ لا سويت، نديرو لا سيمولاسيون تاع que ce soit la réunion, que ce soit la maintenance à distance, le help desk. Donc عندنا وريت لكم هنا à peu près باللي كي تبدلوا هاد لي ماسك. دونك تقدر تبدل لا فوتو، تبدل التكست، تبدل لا كولور دو تكست، لا كولور دو فون. هادو ما قاعد يتبدلوا. لو لين بيرمانون هذا هو، هذا سي ان لين بيرمانون دو تيليشارجمون. حنا عطينا لكم دو كا. باغ اكزومبل بلا ما تعطي له اللين، اذا واحد نسى اللين ولا بعثها له بار ميل ما عندوش اكسي الميل تاعو ولا حاجه، كرينا لكم تانيت لي ميم فيشي تاعكم ابلوديناهم داخل لو سيت تاعنا. لو سيت تاعنا سي ان ام بوين دي زد. لو لين هاوليك هذا هو ترانسفيرناه لكم تانيت في الدوكيومون، مي هذا هو درناه عاودنا نوريه لكم في لا فيديو اون سي جامي. سي سي ان ام بوين دي زد سلاش دبليو تيري دو 6 كونتنت سلاش ابلودز سلاش سيبور. هاد لو دوسي سيبور هذايا ابلودينا فيه لي دو دوسي هذوما. واحد تاع او 7. بون الاو 7 هذاك اللي ترانسفيرناه لكم لا ديرنيير فوا فيه 1 جيجا 9 قريب 2 جيجا. كاين لا ماجوريتي ما قدروش يتيليشارجيوه كاع، وكاين ترانسفيرناهم باغ 8 ترانسفير. دونك لو لين تاع 8 ترانسفير هذاك الى ايتي اكسبيري مع الوقت. دونك حنا درناهم هكذا. دوكا سي دي لين بيرمانون. دوك تحبوا من الفوق تدخلوا الاو 7. عندك او 7 هنا سي لي فيرسيون. لو بروميير دوسي لا فيرسيون 32 بت تدخل له télécharger le fichier تاع 32 bits هاوليك ES NT32. تحب télécharger 64 bits هاوليك. هذا سي اللي تحته سي لو فيشي بي دي اف برك هكذاك الجور تاع المانيوال. هنا ويندوز 7 كي يكون عندك ويندوز 7 قلنا لازم يكون سيرفيس باك 1. اللي ما عندوش سيرفيس باك 1 يطلع هنا. كاين واحد فيهم 32 الاول 32 والدوزيام 64. نعاودو نقولوا لي باكيج هادو ما نسحقوهمش اونكا وين ما طلع لكمش هاد لو فيشي تاع الاخر يطلعوه من الباكيج. سي الباكيج هذا تستعملوه في ويندوز كيف سي لا ميم شوز. اذا ما طلع لكمش الاخر تستعملوا الباكيج، مي اون بريوريتي طلعوا هاد الزوج هادوما. اذا كان عندكم ديجا سيرفيس باك 1 او بريالابل دير لي ابديت اديسيونيل تما لي ميزاجور اديسيونيل. عندك هادوما كاين زوج منهم تاع 32 وزوج منهم تاع 64. دونك هادوما لي دو ميزاجور صغار اللي تنزادوا سي باش يفونكسيوني مليح لونتي فيروس. دونك لازم في زوج يكونوا تسطالاو في هذيك لا ماشين. من داك ما يطلع لكمش هاد لي ميزاجور ما يطلعوش باسكو تكون لا فيرسيون تاعكم تاع ويندوز تكون عيانه. تكون لا فيرسيون كيما هادوك 7 تيتان ولا 7 سي دي فيرسيون موديفي ماشي تاع سي دي فيرسيون يكونوا بيراتي وموديفيو النوايو تاعهم. دونك ما تستعرفش بهم مايكروسوفت. دونك كي راح تطلع له ميزاجور اوفيسيال يقول لك لا هاد لا ميزاجور ني با ادابتي لهاد لي سيستيم باسكو لو نوايو تاعهم بدل. هنا واش عندنا هذا لي 53 ميجا وال 9 ميجا سي تاع 64 بت، وعندنا لو 34 ميجا هذايا لو 34 مع لو 4 ميجا تاع 32 بت باينين في لاطاي تاعهم.
لي صغار زوج صغار تاع 32 وزوج الكبار تاع 64. بون هنايا عندنا او 7 ان انستالر، هذاك باش كي تدخل لو مود سون ايشيك باش ديزانستاليه، باسكو كي ديزانستاليه واحد يدوموندي لكم مود باس، بارفوا ما عندكمش لو مود باس تاعو، وبارفوا يكون بوغي هذاك لا فيرسيون 5 هذيك تاع لونتي فيروس تكون بوغي امبلونتي هكذا ما تمشيش، دونك اوتوماتيكمون ديزانستاليه او مود سون ايشيك، تدخل ويندوز ديالك او مود سون ايشيك وتلونسي او 7 ان انستالر، دير له يس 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 كيما درناها لا ديرنيير فوا في لا فيديو. دونك هادوما عندكم كاع لي بريروكي تاع او 7. حنا سي با نوتر سوجي مي معليش جو لي بري علاش باسكو هذا وين ابلوديناه لكم اون ليان بيرمانون تلقاوه ا تو مومون. عندنا ثاني هنايا اللي يهمنا اكثر يهمنا لو تيم فيور. دوكا لو تيم فيور عندنا دو دوسي، كي ندخلوا في تيم فيور عندنا دوسي سي ان ام دوسي سي ار ام. لو دوسي سي ان ام نبداو به باسكو سي لو بلو سامبل. عندنا لي كويك سيبور، عندنا ثلاثه puisque حنا عندنا 3 comptes administrateurs اللي هما واحد فيهم سي رشاد، لو دوزيام سي زكيه، و لو تروازيام سي سيبور تاع كاع لا ديريكسيون. هادوما لي 3 كونت عندهم لي 3 يخرج لهم سي لا ميم شوز كيما هنايا، عندهم لي 3 كونت عندهم لو موديل تاعهم كويك جوين و كويك سيبور. نتوما اللي تسحقوه نتوما او نيفو لا سي ار ام تسحقوا لو كويك سيبور تاعنا. كي تلونسي نتا لو كويك سيبور تاعنا اللي راهم مبلودي هنايا، تلونسي باغ اكزومبل تيم فيور كويك سيبور رشاد، كونتاكتي رشاد باغ اكزومبل، يقدر ياكسيدي هو بلو كونت ديالو في تيم فيور ويقدر يدخل ا ديستانس لا ماشين ديالك ويقدر ينشغلها يريغلي لك البروبليم. دونك اون كا دو سوسي كي تعيط لا ديريكسيون جينيرال باش يريغلي لك سواء بروبليم او نيفو لا سي ار ام سواء بروبليم او نيفو دو بي ال، لازم لك لو كويك سيبور تاع لا بيرسون اللي راح تكونتاكتيها. دونك دو بريفيرونس تغارديو لي 3 فيشي تاعكم هنايا، سواء كو سوا رشاد كو سوا سيبور كو سوا زكيه، يكونوا عندكم في ثلاثه تديوهم تحطوهم في لي بي ال، تحطوهم في لي ماشين ديالكم، تحطوهم ا تو مومون وقت ما تحب تعيط لا ديريكسيون انفورماتيك تاع لا سي ان ام بوغ اون انترفونسيون، يكون عندك هاد لي 3 فيشي و ياكسيدي ديريكتومون، ما يسحق ني مود باس ني يوزر نيم ني، ومن بعد هادي ثاني نشوفوها في لا سيمولاسيون كيفاش هاد لو فيشي كويك سيبور كيفاش يمشي. دونك عندنا هنايا واش يهمنا ثاني سي ار ام. دونك قلت لك دون لو كا وين ما يكونش عنده بوغ اون ريزون او بوغ اون اوتر يروح له هاد اللين هدايا، اللين دو تيليشارجمون هدايا اللي هو اللين بيرمانون تانيت. بوغ شاك سي ار ام عنده ان لين بيرمانون داخل، شاك ليسونس عندها كري جينيري لها ان لين بيرمانون بوغ كاع هاد لي فيشي، كو سوا لو فول كليون اللي راح تستعملو او نيفو لا سي ار ام بوغ لانفورماتيسيان، يكون عنده ان اكسي اون 3 سيسيون، يكون chaque licence هي عندها 3 سيسيون في لا كوربوريت. دونك انت لو فول كليون باغ اكزومبل ان طونك انفورماتيسيان كي تستاليه عندك لو دروا تاكسيدي ل 3 ماشين على فوا، سو سوا سيباريمون ديرهم في 2 ماشين ولا تلوغي فيهم في زوج، مي اون سيسيون سي ان اكسي اون ماشين باغ اكزومبل في لو كويك سيبور سي هادي هي، و ميم في لو كويك جوين اون سيسيون سي اون ريونيون. دونك هنايا نكملو هنايا بوغ لي سي ار ام باغ اكزومبل، هنايا نحوس على لا سي ار ام تاعي كيما انا عندي سي ار ام اورون، نحوس على سي ار ام اورون هنايا، هاي لك سي ار 43، ندخل هنايا هم لك لي فيشي تاعي لو كويك جوين لو كويك سيبور، وعندنا هذا لو فول كليون تحتاني اللي ما فيه ني كيو جي ني كيو اس، سي الفول كليون. دونك اون كا وين راح لكم لو لين هذايا وحبيتو تيليشارجيوه بار انترنت رابيدمون تلقاوه هنا. هادوما سي شاك سي ار ام عندها لي فيشي تاعها راهم هنا مبلودين، وهنايا بوغ لا سي ان ام عندكم لي 3 فيشي هادوما اللي تسحقوهم. دونك نكملو بون باش نكملو شويه في الكويك جوين هذيك نعاودو نولو دقيقه باسكو لقيت اون ايماج اللي نتوما نورمالمون عندكم وحده تاعكم كيما هنا لوغو، سي جوست بوغ باش يكون ان ديزاين مليح. ايماج هاوليك حنا اللي عندنا حنايا عندنا تصويره تاع الصندوق الوطني للتعاون الفلاحي. نتوما عندكم الصندوق الجهوي للتعاون الفلاحي، دونك ديروا ليماج تاعكم. دونك جو با سوفغاردي انا هاد العبسه، مي هاوليك ديزاين اللي راح يخرج له لا بيرسون اللي راح تعطيها له تما البي ال.
كيما هنا لو كان موديفي الكويك جوين تاعي ولا الكويك سيبور تاعي يخرج لكم ليكم باللوغو اللي انا نديرو. دونك هذه سي بون. حنا باش نديرو لا سيمولاسيون ماش راح نديروها بالكونت تاع سيرما اورون، راح نديروها بالكونت تاعنا حنا. انا الكونت ديالي ونرد هذا سيرما اورون دونك كليون، زعما شغل هو اللي راني راح ناكسيدي له، هو اللي راح نانفيتيه لا ريونيون. دونك هذه جوست باش تشوفوا كيفاش تحلوا الكونت، باش تبدلوا مود باس وباش تشوفوا كيفاش تيليشارجيو كاع لي موديل تاعكم كويك سيبور و كويك جوين وميم لو فول كليون بيان سور او نيفو سنترال. دونك تفكروا بلي كاين لو ليان هذايا سيبور اكزيستي وفيه tous les documents nécessaires plus تاني تاع الاي 7 اي 7 تاني تحقق بلو تار. دونك هادوما لي بوين اسونسيال في لا بارتي الاولى. لا بارتي الدوزيام نكملوها في لوتر اورديناتور. Bon, pour la deuxième partie, on a le compte de Rachad Sifodil, c'est l'un des comptes administrateurs. On a les comptes administrateurs de la licence TeamViewer. On a Rachad Sifodil, Belouchet Zakia ou support. Support, c'est accès à la direction complète de l'informatique, on a accès. Donc, le compte administrateur, on a la gestion d'utilisateurs, c'est faisable. Donc, on a ajouté des utilisateurs, on a affiché les utilisateurs, ils ajoutent. Donc, c'est à la direction تاعنا, c'est les CRMA, les comptes تاعنا كاع يبانو. En tout cas, هنايا نتوما عندكم le configurer et déployer. هنا تلقى كاع les modules اللي كاينين اكزيستيو. حنا واش يهمنا دوكا باش ناكسيديو à distance CRMA اورون. دونك نعطيو لها لي فيشي تاعنا، نعطيو لها الفيشي تاع كويك سيبور نحطوه في لوتر اورديناتور وناكسيديو ا ديستانس. بعدا نديرو لا سيمولاسيون par la suite تاع une réunion فيزيو كونفيرونس ناجوتيو وحده ونزيدو نانفيتيو فيها لوتر اورديناتور. بون ليطاب اللي راح نديروها راح نديرو الكويك سيبور تاع رشاد باغ اكزومبل. هنايا هذا سي لو بي سي كليون باغ اكزومبل، هذا سي تاع لا سي ار ام. ندير الكويك سيبور téléchargéto هاوليك لي فيشي. دونك كوم عندي هاوليك لي فيشي هدايا جست نيكزيكوتيه. هذا هو الفيشي اللي تيليشارجيتو دوكا كويك سيبور رشاد. دونك حندوموندي انترفونسيون باغ اكزومبل تاع رشاد باش يدخل لي ا ديستانس ويريغلي لي ان بروبليم ولا ياخذ ان دوكيومون ولا ياخذ ان فيشي اون باز دو دوني تاع لوجيتيب ولا نيمبورت كوا. عندنا هنا كي نديرو هادية هاو يخرج لو لوغو تاعي كاع. هنا راهو il suffit يدخل هكذايا طابي لو نون تاعو نطابي سي ار ام اورون ونريح نستنى. انا هنا يخرج لي اون لين. دوك نوري لكم في لا فيديو تاعي. هذا في الاورديناتور تاعي انايا رشاد سيفوديل. دونك نتوما حليتو لابليكاسيون هذيك تيم فيور كيو اس تاعي يخرج لي في ماي كمبيوتر سي ار ام اورون اون لين يخرج لي اون فيغ. هنا ندوموندي كونترول ا ديستانس. Le contrôle à distance, veuillez patienter jusqu'à ce que votre partenaire ait rejoint la session. هنا نسحق autorisation تاعكم. هايليك accept votre demande. دونك نتوما تخرج لكم accept باش تautorisيوني. بون هنا تخرج لي une notification عندكم اللي تخرج في سي ار ام رشاد souhaite voir êtes-vous d'accord autorisé. عندك 22 secondes pour autoriser, sinon la demande sera rejetée. Autorisé. دونك هنا يدخل لك تيم فيور ما تخافش. دوكا عنده لاكسي. دوكا رشاد عنده لاكسي لا ماشين تاعنا دونك سي ار ام autorisé en cours de connexion à la CRM. دونك هنايا عندي اكسي لا ماشين هذيا ندخل باغ اكزومبل نقدر نريكوبيري دي دوكيمون بدي نتوما وين تسحقوا تدخلوا لو دوسي تاعكم وين تحبوا ترانسفيريو دي فيشي. اذا حبيتوا ترانسفيريو دي فيشي ترانسفيريوه ouvrir l'outil de transfert de fichiers. هنا عندي سي ار ام اورون وهنا عندي رشاد سيفوديل. انا اللي حاب نريكوبيري باغ اكزومبل انا ان دوكيمون من عند لا سي ار ام. ندخل باغ اكزومبل الدي ولا السي اللي راني حاب نريكوبيري هنا في دوكيمون باغ اكزومبل نريكوبيري ان دوكيمون وورد اللي هو تيم فيور اللي بعثناه لكم قبيله اكري ومانيوال.
هنا نخير ان شومان وين راني نحطو باغ اكزومبل في الدي عندي انايا جوست نحكمو نجليسيه لهنا راح يصرا تيليشارجمون سي بون مانويل تيرميني اما عندي لي دو فيشي عندي هنايا اون لوكال دونك هذا سي بور لو ترانسفير دو فيشي ميم لي فيشي فوليمينو نقدر ندخلهم باغ اكزومبل ان دوكيومون اللي يكون كبير كيما باز دو دوني تاعكم تاع اللوجيتيب حاب ناكسيدي لها من دي ندخل سي ان ام 2018 راح نديرو جوست ان تيست برك هي هادي 138 ميغا نجليسيها نحطها هاوليك لو تيليشارجمون راح يبدا دونك حنا مانيش راح نتيليشارجيوه هذا باسكو انا با بيزوان نانوليوه بون انولي غلط انولي سي بون انا شفنا لو ترانسفير دو فيشي هنا عندي ان بروبليم ولا نقدر نعاود ندخل هنا نريغلي بروبليم سوا بور اون اكتيفاسيون تاع لونتيفيروس سوا بور لاكتيفاسيون تاع لوجيتيب باغ اكزومبل نقدر ندخل هنايا انا عندكم ندخل في اللوجيتيب تاع اللي راهو مصالي عندكم وناخذ لو فيشي تاع لا فيش اورديناتور تاعكم ونكري لكم ان كونسوليدي بوين تي بي اس اللي هو اللي يصلح لاكتيفاسيون تاع لوجيتيب دونك هايليك هذا هو جوست لاكسي تاع لاكسي ديستون هنا هم لك لي فناتر الفوق عندي سي ار ام اورون بيسكو عندي 3 سيسيون نقدر ناجوتي وحده نزيد وحده ونقدر ندخل لي زورديناتور واحد اخرين اذا كانوا اون لين دونك يتحل لي لا دوزيام اونغلي يتحل في لو دوزيام اونغلي كوم حنا عندنا وحده برك سي بون دونك هنا رانا كملنا اون فوا تيرميني خلاص انا نغلق لا سيسيون هاديا كيتي سي بون تيم فيور ان كومونتير على فان تحب تخليه غير انا كومونتي نخلي لكم حتى كومونتير سي بون هذا راهو اون لين اون فوا كان نغلق لو فيشي اللي يولي يبان لي اونغري كان نغلق لابليكاسيون اللي عطيتها لكم تاع رشاد تاع تيم فيور كيو اس En ce qui concerne la réunion, donc ندخلو هنايا عندي انا هذا هو الفول كليون تاعي رشاد سيفوديل ندخلو لهنايا pour créer une réunion دونك اللي راح يكري لا réunion هو الهوست دونك حنايا في هذا لو كا تاعنا ليكزومبل ديالنا هو اللي راح نكري لا réunion وراح نانفيتي سي ار ام اورون تدخل دونك لازم نعطي لها لو فيشي كويك جوين تاعي باسكو انا اللي راح نكري دونك نعطي لها لو كويك جوين اللي يدخلوا ونعطي لها اوتوماتيكمون لاي دي تاع لا réunion حنا بلانيفيكاتور نقدر ندير بلانيفيكاتور نبلانيفي اون ريونيون هذا ميتينغ تيست انا ديجا كريي مع الاول حنا نديرو اون نوفيل ريونيون دوكا تو سويت دونك حنا عندنا دوكا الى 22h35 عندنا نوفيل ريونيون سموها زعما ريونيون مع ريونيون سي ار ام اورون سي ار ام اورون هنا اللوغ اللي راح نديروها ديماري ا 22h زعما ونحبسوها ا 23h نديروها 22h ولا 22h35 سي لا ميم شوز عندنا خلاص هنا سي لو مود باس كي ديروه دونك لوتيليزاتور لازم تكومونيكيو له المود باس تحبوا ما ديروش كاع لو كا تاعنا حنا بور سامبليفي برك ماناش راح نديروه خليه فيد دونك يدخل بلا مود باس يكون عنده جوست الاي دي تاع لا ريونيون يدخل انغيستري هذا هو الميل اللي نورمالمون حنا نترانسفيريوه لو ميل هذا واش فيه لو لين دو تيليشارجمون سورتو هنايا لو لين تيليشارجمون تاع لو كويك جوين تاعنا تسمى انايا كوم انا اللي كريت لا ريونيون لو كويك جوين تاعي اللي هذا هو لو لين بيرمانون تاعو اللي راهو هنايا هاوليك لو اي دي لا ريونيون اللي لازم تكومونيكيوه لا بيرسون اللي حتى انفيتيوها لا ريونيون دونك عندنا 982 206 99 دونك لازم نديروه في لورديناتور تاع سي ار ام اورون لو كان درنا مود باس ديجا يخرج لو مود باس جوست تحتو سي تو وهذا اون اسونسي نبعثوه باغ ميل دونك سوا نكوبيه بريس بابي نحل جيميل ولا ياهو ديالي ونترانسفيريه باغ ميل لا بيرسون اللي حنا نبيتيها وخلاص فوالا بون هنا رانا في لو بي سي تاع سي ار ام اورون انا تيليشارجينا لو كويك جوين اللي بعثوه لنا لا بيرسون دونك نحلوها كويك جوين راشد دونك نيكزيكوتي وي تفتح لها هايليك لو نون توجور سي سي ار ام اورون و لو نيميرو سي لو نيميرو اللي كرينا به لا ريونيون دوكا سي 982 اللي قلناها قبل 206
99. Rejoindre la réunion. كي نديرو rejoindre la réunion تخرج لنا هكذا réunion ساهمة اورون اسمها. Le titre اللي سميناه حنا من قبيله. Organisé par Rachel Sifodel parce que le compte تاعي les team viewer اللي راني حال به la réunion اسمه Rachel Sifodel. Veuillez attendre jusqu'à ce que l'organisateur démarre la réunion. Donc حنا واش درنا كي كرينا la réunion تاعنا ما درنالهاش démarrer donc ماهاش راح تدخل donc حنا الهوست. Donc Rachel Sifodel انا هو الهوست. Donc لازم démarrer la réunion باش نقدروا ندخلوا في زوج. دونك نروحوا نشوفوا في الاورديناتور تاع الهوست. بون في لا ريونيون هذه سلام اورون قالوا في اتوندو جوسكا سكو الاورغانيزاتور ديمار لا ريونيون كوم انا هو الهوست دونك لازم انا نديماريها نديرو ديماري دونك ديماري لا ريونيون. عندنا هنايا لا بروميير كيسيون اللي تجي في لا نوفيل فيرسيون سي دو يو وونت تو شير يور سكرين اسكو حبيت تبارطاجي ليكرون. دونك في هذا ليكزامبل اللي حبينا نديروه زدت درت ان باوربوينت باش نشوفوه. هاولي كان حليتو اتيتر ديكزامبل وين انا راح نبارطاجي ليكرون تاعي نبارطاجي ليكرون تاعي باش يبان له واش يبان له لو باوربوينت تاعي. هذا اكزامبل برك. دونك هنا نحب ندير فان دو بارطاج ندير بوز في البارطاج ولا ندير ريكوردينغ ديماري لونجسترمون يونجستري لي كاع لا فيزيو كونفيرونس. دونك هنايا افيشي نقدر هذا المنيو تاعي نقدر ناجوتي هنايا نافيشي لا ويب كام تاعي هنايا سي لا ويب كام ديالي انايا راشد سيفوديل ومن بعد نزيد ندير لا ميم شوز في لو بي سي تاع سي ار ام اورون ونقدر نسرح لو ميكروفون. بون الصوت تاعي يتعاود باسكو لو بي سي راه قدام الاخر قدام خوه دونك نكوبي لو ميكرو. دونك هنايا واش راه يبان لا كام تاعي ويتبان لا بريزونطاسيون اللي راح نديرها له السي ار ام اورون في الميتينغ ديالي. دونك نصوتيو لورديناتور تاع سي ار ام اورون باش نشوفوا لا سويت. بون هنايا سي ار ام اورون واش يخرج لي هاوليك لو ميكروفون. دونك طونك راني نهضر هنايا ويبان بلي كو يطلع ويهبط. دونك بريزونطاتور هاوليك هنا ندير كاميرا نافيشي كاميرا الكاميرا تاعي هنايا ندير utiliser la sélection c'est bon il est bien configuré خلاص c'est bon utiliser هادوما لي ميكروفون اللي كاينين ونوتيليزي كاع واش كاين. دونك هنايا هاي ليك لا بريزونطاسيون اللي تافيشا لي. دونك هنا في البي سي تاعي تاع راشد سيفوديل ندير ماسكي تافيشا لي لا بريزونطاسيون. هاليك نزيد نجوز الديابو الاخرى suivant en même temps هنايا لو كان نافيشي لا كام تاعي نولو نبانو لي دو سي ار ام اورون مع راشد سيفوديل هما راهم لي دو سي لا ميم شوز. دونك هذا اون غروسو مودو واش كاين فيديو كونفيرونس راهي على الكوتي هنايا نقدروا نهضروا او ميم طون نقدروا نانفيتيو بزاف غاشي. عندنا في لا ليسونس تاعنا كوربوريت عندنا الماكسيموم تاع لي زانفيتي في لا ريونيون عندنا 15 بيرسون 15 واحد نقدروا فوق 15 ما نقدروش نانفيتيو باسكو لا ليسونس elle ليميتي ا 15 تحت 15 كاع يقدروا ياكسيديو نورمالمون. ونقدروا او ميم طون نبارطاجيو ان باوربوينت ولا نقدروا نكسبليكيو فيه شي حاجه. دونك واش عندنا اون ريزومي هذا هو نحبوا نراكروشيو سي بون كيتي لا ريونيون وكيتيوها منا كيتي لا ريونيون. اون ريزومي لي فونكسيوناليتي برينسيبال كاع اللي كاينين هادو هما اللي شفناهم دوكا باش نكريو لا ريونيون وباش نقدروا ناكتيفيو الويب كام ناكتيفيو المايك نديرو تيست نقدروا نبارطاجيو الباوربوينت تاعنا. دونك لو كويك جوين ديالنا هاوليك واش فيه برينسيبالمون هاوليك كيفاش نوتيليزيوه. دونك درنا اون بيتيت سيميلاسيون جوست بور فوار. شكرا. دونك قبل ما نكيتيو دونك هنايا عندنا الباوربوينت تاعي هنا نقدر نحبسها نديرها بوز ما توليش تافيش عند لا بيرسون. هنا نقدر نكيتي نحي لو بارطاج نخلي غير لو لا فيزيو كونفيرونس. عندنا لي بارتيسيبون هامليك لا ليست دي بارتيسيبون نقدروا نافيشيوها هنايا شكون كاع راهو مكونيكتي. عندي سي ار ام اورون عندي راشد سيفوديل سي لورغانيزاتور سي الهوست هو اللي كريا لا ريونيون اللي يكري يقدر يكوبي الميكروفون بور توس ينحي لهم لاكسي باش ما يهضروش يهضروا تور دو رول يقدر يفتح الواحد بواحد. دونك نقدر نكيتي كلش نكوبي كلش ونقدر نفتح بالواحد. دونك هنايا نطلق له المايك هنايا لا بيرسون اللي راني حاب نعطي لها لا بارول نعاود نغلق له هنايا اوتوماتيكمون سي موا لورغانيزاتور تاع لا ريونيون.
vu média سي كاع لي فيديو كاع يتافيشاو لكم هنا وكي نحب نكمل لا ريونيون من الهوست ندير تيرميني دو لا ميم فاسون سي تو. شكرا. Bon, merci de votre attention. Malgré que la vidéo شوية طويلة رحت لكم ديتاي تاع ديتاي. بون هي برك انا حاب نفكركم بليك اون كا كاش ما تسحقوا on est là à votre disposition. Donc كاش ما تسحقوا هم les quick support les trois liens هذوما c'est toujours très de télécharger à tout moment هذا le lien. C'est un lien permanent. راه يبان هنا. تقدروا télécharger وتقدروا demander l'intervention من سيفو ديال رشاد ولا من une personne de la direction ou là من mademoiselle بلوشات زكية. Donc à tout moment on est à votre disposition. وشكرا جزيلا. شكرا على الانتباه. يعطيكم الصحة.